الرسول يسأل الصحابة يقول لهم اي الناس اعجب ايمانا، جالس مع الصحابة يقول لهم وش رايكم اي الخلق اكثر ايمانا؟ فقام ابو بكر فقال الملائكة يا رسول الله هم اعجبنا واكثرنا ايمانا. قال وما لهم لا يؤمنون وهم عند ربهم؟ ليش ما يؤمنون وهم عند الله؟ والله خلقهم لعبادته. فقال عمر اعجب الناس او الخلق ايمانا الانبياء، انت واخوانك الانبياء. قال وما لنا لا نؤمن والوحي ينزل علينا؟ لا. فقال احد الصحابة اذا اعجب الخلق ايمانا نحن اصحابك يا رسول الله. قال وما لكم لا تؤمنون وانا بين ظهرانيكم معكم؟ انما اعجب الناس ايمانا هم امتي الذين امنوا بي ولم يروني. انتم اعجب الناس ايمانا. الرسول يتعجب من ايمانكم.